عندك كرسي بس نستعمل شكرا. روزية تراويح بخير لك. بارك الله. مبارك سيارة روزية وتراويح دخل قبول تمام وبعدها دخل سلامات مبارك خير خيرت ما درت خير خيرت جاولك مدير استاذ مبارك خير
सरकार ठीक है تسنجه هر خيرت على كتسبة الكارش من هاي شبارو كراولي سلامات Известно, но осмотр там лакин нет фраз, ده siapa darah sekius? يا يادگار اللي بفضل يا ذاك ما له معلوم